تخيل معايا كده إن البحر المتوسط ده شارع كبير مليان عربيات نقل ضخمة، ومصر قررت إنها مش بس هتعمل محطة بنزين على الطريق ده، لأ، دي قررت إنها تبني أكبر محطة خدمات متكاملة، محطة هتقلب موازين التجارة العالمية. النهارده هنتكلم عن مشروع يعتبر واحد من أهم المشروعات في تاريخ مصر الحديث. مشروع بيتحول فيه ميناء الدخيلة في الإسكندرية من مجرد ميناء عادي لمركز عالمي بيخدم أكبر خطوط الملاحة في العالم. المشروع ده اسمه محطة تحيا مصر 2، اللي مش بس هيغير شكل الموانئ المصرية، ده كمان هترجع مصر لمكانتها التاريخية كمركز للتجارة العالمية. كلنا سمعنا عن ميناء الدخيلة اللي موجود في الإسكندرية، بس اللي بيحصل فيه دلوقتي حاجة تانية خالص. مصر قررت إنها هتعمل محطة حاويات عالمية بكل المقاييس، وهتستغل موقعها الاستراتيجي على البحر المتوسط. المشروع ده بيتعمل على رصيف طوله 1200 متر، وده رقم مهول. يعني عشان تتخيل الطول ده، هو أطول من 10 ملاعب كرة قدم محطوطين جنب بعض، وعمق المية عند الرصيف بيوصل ل 18 متر، وده معناه إن أكبر وأضخم سفن في العالم، السفن اللي بيسموها العملاقة، اللي ممكن يوصل طولها ل 400 متر وتشيل لحد 24 ألف حاوية، هتقدر ترسى عندنا بكل سهولة وأمان. المحطة نفسها مساحتها ضخمة جدا، حوالي 840 ألف متر مربع، ودي مساحة بتسمح إنها تستوعب حوالي 1.5 مليون حاوية في السنة. تخيل معايا كده كمية البضائع اللي هتدخل وتخرج من المحطة دي. اللي بيميز المشروع ده عن أي حاجة تانية هو فكرته الاستراتيجية. المحطة دي مش هتبقى بس علشان البضاعة اللي هتخش مصر، لأ، ده الجزء الأكبر من شغلها هيكون على حاويات الترانزيت. طب إيه هي حاويات الترانزيت؟ ببساطة السفن الضخمة اللي جاية من مناطق بعيدة زي آسيا أو أمريكا وعايزة تروح أوروبا، مش لازم تفضل ماشية لحد ما توصل لمحطتها الأخيرة، ممكن تيجي تركن في محطة تحيا مصر 2 وتفرغ البضائع بتاعتها، وبعدين سفن أصغر شوية تاخد البضاعة دي وتوصلها لكل دول البحر المتوسط. ده بيخلي ميناء الدخيلة يتحول من مجرد محطة وصول لمركز توزيع لوجستي عالمي. يعني مصر مش بس بتبيع مكان، مصر بتبيع خدمة هتجيب دخل ضخم جدا. علشان المشروع ده ينجح لازم يكون فيه خبرات عالمية، وعلشان كده الحكومة المصرية وقعت عقد إدارة وتشغيل وصيانة المحطة مع تحالف عالمي عملاق اسمه هاتشيسون MSC. الشركتين دول من أكبر الشركات في مجال الملاحة وإدارة الموانئ في العالم كله. وجودهم عندنا دليل قوي جدا على إن مصر بقت مكان موثوق للاستثمارات الأجنبية، وإن المشروع ده مش مجرد كلام، ده مشروع ليه ثقل عالمي وهيحقق أرباح كبيرة جدا. المحطة دي مش مشروع لوحده، ده جزء من خطة مصر الكبرى لربط البحرين الأحمر والمتوسط. تخيلوا إن مصر بتعمل محور لوجستي متكامل هيربط بين ميناء السخنة على البحر الأحمر وميناء الإسكندرية على البحر المتوسط. ده معناه إن أي بضاعة هتوصل السخنة تقدر توصل إسكندرية والعكس بسرعة وسهولة غير مسبوقة. الخطة دي هتخلي مصر كوبري أو محور تجاري بيوصل الشرق بالغرب، وده بيعزز مكانتنا الاستراتيجية في العالم كله. طبعا كل الأرقام والمشاريع دي مهمة جدا، بس الأهم هي الفايدة اللي هتعود علينا كشعب. المشروع ده هيوفر أكتر من 2000 فرصة عمل مباشرة وغير مباشرة، يعني آلاف الأسر هتستفيد، وده هيحرك الاقتصاد المصري. وكمان كل السفن اللي هترسى عندنا وكل الحاويات اللي هتعدي هتدفع رسوم، وده هيبقى مصدر دخل مهم جدا للدولة بالعملة الصعبة. وأخيرا نجاح المشروع ده هيجذب استثمارات تانية أكبر لمصر في مجالات مختلفة، وده هينعش الاقتصاد المصري بشكل عام. ومصر هتتحول من مجرد دولة عندها قناة ملاحية لدولة بتتحكم في طرق التجارة العالمية. مشروع تحيا مصر 2 مش مجرد محطة، ده خطوة عالمية كبيرة نحو المستقبل. فهل المشروع ده يقدر يغير شكل التجارة العالمية في المنطقة كلها؟